اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله عندنا واحد 10 ديال السيارات للبيع. نبداو على بركة الله بالسيارة الاولى، كيا بيكانتو موديل 2007، boîte vitesse manuelle، السيارة essence، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم، اي 7000 ريال العام. السيارة كتواجد في مدينة تماره. الثمن اللي كيطلب صاحب السيارة هو 56000 درهم، اي 5 المليون و120 الف ريال، قابله للنقاش. رقم هاتف صاحب السيارة للتواصل هو 06 16 79 05 60، 06 16 79 05 60. دوزو ان شاء الله السيارة المواليه. اخوان، نتمنى انكم تزورونا على الموقع ديالنا شوفليست.com، او تحملوا التطبيق شوف ليست بلاي ستور. هذا الموقع ممكن انكم تبيعوا وتشريوا عن طريق الصور او الفيديو بطريقة سهلة ومجانيه. كملوا الفيديو ديالنا ان شاء الله. مازدا 3 موديل 2007، boîte vitesse manuelle، السيارة essence، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم، اي 7000 ريال العام. السيارة ضاربة حوالي 180 الف كيلومتر، كتواجد في مدينة فاس. الثمن اللي كيطلب صاحب السيارة هو 46 الف درهم، اي 4 المليون و120 الف ريال، قابلة للنقاش. رقم هاتف صاحب السيارة للتواصل هو 06 61 18 05 73، 06 61 18 05 73. دوزي ان شاء الله للسيارة الموالية، داسيا لوغان الموديل 2009، boîte vitesse manuelle، السيارة مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، اي 14000 ريال. السيارة كتواجد في مدينة الرباط. الثمن اللي كيطلب صاحب السيارة هو 72000 درهم، اي 7 المليون و 40000 ريال، قابلة للنقاش. السيارة 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، اي 14000 ريال. رقم هاتف صاحب السيارة للتواصل هو 06 67 58 00 66، 06 67 58 00 66. ندوز إن شاء الله للسيارة الموالية، سيتروين سي 3 موديل 2007، boîte vitesse manuelle، السيارة مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، أي 14000 ريال. السيارة كتواجد في مدينة الرباط. الثمن اللي كيطلب صاحب السيارة هو 60000 درهم، أي 6 المليون، قابلة للنقاش. رقم هاتف صاحب السيارة للتواصل هو 06 67 58 00 66، 06 67 58 00 66. ندوز إن شاء الله للسيارة الموالية، فيات بونتو موديل 2008، boîte vitesse manuelle، السيارة essence، 7 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم، أي 7000 ريال العام. سيارة ضاربة حوالي 250 ألف كيلومتر، كتواجد في مدينة فاس. الثمن اللي كيطلب صاحب السيارة هو 53000 درهم، أي 5 المليون و60 ألف ريال، قابلة للنقاش. رقم هاتف صاحب السيارة للتواصل هو 06 50 83 85 98، 06 50 83 85 98. دوز إن شاء الله للسيارة الموالية، فورد فوكس الموديل 2011، boîte vitesse manuelle، السيارة مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، أي 14000 ريال. السيارة كتواجد في مدينة قنيطرة. الثمن اللي كيطلب صاحب السيارة هو 69000 درهم، أي 6 المليون و180 ألف ريال، قابلة للنقاش. رقم هاتف صاحب السيارة للتواصل هو 06 81 35 75 68، 06 81 35 75 68. دوز إن شاء الله للسيارة الموالية، رونو ميغان 2 موديل 2004، boîte vitesse manuelle، السيارة مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، أي 14000 ريال. السيارة الحالة ديالها نقية، jamais accident، الصباغة الأولى. الثمن اللي كيطلب صاحب السيارة هو 65000 درهم، أي 6 المليون ونص، قابلة للنقاش. كتواجد في مدينة قنيطرة. رقم هاتف صاحب السيارة للتواصل هو 06 74 30 89 82، 06 74 30 89 82. دوز إن شاء الله للسيارة الموالية، رونو كونغو DCI الموديل 2009، ال boîte vitesse manuelle، السيارة مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، أي 14000 ريال. السيارة ضاربة حوالي 320 ألف كيلومتر، كتواجد في مدينة وزان. الثمن اللي كيطلب صاحب السيارة هو 75000 درهم، أي 7 المليون ونص، قابلة للنقاش. رقم هاتف صاحب السيارة للتواصل هو 06 74 77 69 78، 06 74 77 69 78. دوزو إن شاء الله للسيارة الموالية. مازدا 3 essence، الموديل 2005، boîte vitesse manuelle، 8 ديال الخيل، الضريبة السنوية 650 درهم أي 13000 ريال العام. السيارة كتواجد في مدينة أكادير. سيارة ضربة حوالي 160 ألف كيلومتر. الثمن اللي كيطلب صاحب السيارة هو 48 ألف درهم أي 4 المليون و160 ألف ريال، قابلة للنقاش. رقم هاتف صاحب السيارة للتواصل هو 0603514100، 0603514100. دوز إن شاء الله السيارة الموالية. سيتروين C4، الموديل 2006، ال boîte vitesse automatique، سيارة essence، 8 ديال الخيل، الضريبة السنوية 650 درهم أي 13000 ريال. سيارة ضاربة حوالي 260 ألف كيلومتر، كتواجد مدينة مراكش. الثمن اللي كيطلب صاحب السيارة هو 53 ألف درهم أي 5 المليون و60 ألف ريال، قابلة للنقاش. رقم هاتف صاحب السيارة للتواصل هو 0660728229، 0660728229.